السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا اخوانا كفاياكم يا جدعان يا زملكاوية، كفاياكم كلام وحديث وتعليقات على الاهلي وعلى صفقات الاهلي وعلى كلام الاهلي ده كله. مش عارف يعني نروح منكم فين يعني. معكمش غير الاهلي وصفقات الاهلي واللي حصل الكرر واللي حصل الكهرباء واللي حصل لعيبة الاهلي، وأسامة ابو علي واخد هداف الدوري، والاهلي خد الدوري، والاهلي واخد كل البطولات يا اخوانا مالكم من الموضوع ده انتوا بس؟ ده ارزاق بتاعت ربنا موزعها الخلاق، يعني رزق وموزعه ربنا سبحانه وتعالى، انتوا هتتحكموا فيه؟ ما انتوا شوفوا خلي بالكم من نفسكم انتوا، يعني ما عندكم احمد الفتوح، اللهم لا شماتة، احنا مش شمتة مش شمتان ولا حاجة. احمد الفتوح هو راح عند الطموح عشان خاطر يشوف ايه الدنيا، رموه فوق السطوح ضيعوه ودوه داهية. محدش عارف له دلوقتي ايه اللي هيحصل معاه. ربنا يفك كربه ان شاء الله، وربنا يرحم الراجل اللي توفى ده. هو واحد ماشي بحاله كده، هو يموت حتت ويتقطع ويتدفن، يتلم عشان يتدفن. فطبعا انتم ما فالحينش غير انتم الاهلي واللي حصل للاهلي ولاعيبه الاهلي وجمهور الاهلي ومش عارف ايه. الاهلي مالكم دعوه بالاهلي، خليكم في حالكم عشان ربنا يسترها معاكم ويحافظ عليكم، بدل ما انتوا البلاوي اللي انتوا عمال تقعوا فيها دي والدنيا اللي عمال تقعوا فيها دي. يا اخوانا ده انتوا الفالنة البيضة بتاعتكم دي، ده لولاش الخطين الحمر كانت بقت غيار داخلي. يعني انتوا لولاش الخطين الحمر اللي في الفالنة البيضة بتاعتكم كنتوا تلبسوا غيار داخلي بنص كم، اللي هو يتلبس تحت الهدوم ده. صح ولا غلط؟ انتوا بس فرحانين بالغيار الداخلي بتاعكم ده، لولاش الخطين الحمر بتاعكم كان بقي ده غيار داخلي. طالعين يقولوا لي محمد صلاح بيعمل النبله ويعمل نبله ايه؟ هو انتوا تبع النبله انتوا؟ ما يبقى لو انتوا تبع النبله يبقى تبع شيبوب، شيبوب ابن زبيبه وعنتر ابن شداد. الاهلي عنتر وانتوا شيبوب، فعشان كده بيطلع يعمل النبله. انتوا مش نبله يا جدعان، انتوا مش نبله. انتوا شفتوا الجدره، بغلط فيها انا، الجدره بتاعت البليله. شفتوا الكبشه اللي بتطلع بيها البليله من الجدره، ويعبي في الطبق ولا يعبي في الكيس ولا بتاع ويبيع. انتوا الحركه اللي بتعملوها دي الجدره مش النبله. الجدره مش النبله، انتوا مفكرين نفسكم نبله، انتوا جدره البليله، هي البليله بتاعتكم. والفرينة البيضة بتاعتكم لولاش الخطين الحمر بتوعنا احنا كانت بقت غيار داخلي. واستوعبوا كلامي هتلاقوه صح. والسلام عليكم.